يابا، دا اصور، دا اسجل صوت. صباح يابا، دا اصور، دا اسجل صوت. غرفة بيها طن صدى بالبيت الجديد، فشسويت؟ خليت هذا العازل، همين ما فاد. فتحت الابواب مال الكناتير كلها حتى صدى يمتص، يعني نص ونص. فراح نجرب هسه ادخل وجهي هنا كلش قريب ونشوف شلون يصير. يابا، شو شهالكرسي التعبان؟ جت النظافة مال الجيران هسه، شغل ال blower ما ادري يكنسل. انا اشكرك جدا، ممنون. طبعا هاي بعد ما خلصنا النقلة، نجيب لنا من اغراض. هاي ثلاجة صغيرة راح احطها بالاستوديو جوا، شغلة تقعد فيك. دزلنا وياها من هاي ثلاجة Electrolux، بابين، واحد، اثنين، حتى نحط بيها طن غراض. وعندنا هنا بيها فريزر همينة، بابين، واحد، اثنين. هاي كلها مجرات هيج نحط بيها الغراض. nice. ويا بقى هاي الطقة مالتها، تدفع الباب هيج بوم، حتى شنو يصير زين. هلا شنو هاي؟ اول مرة اشوفها هاي، حتى تصير بالنص ويصير كتم مضبوط. وياهم Electrolux هاي dishwasher، بيها eco، تغسل جدوره، تغسل كل هاي السوالف. وهم الحجم مالتها من جوا كلش كبير. وبيها هذه مال الخواشيق، هنا نحط گلاصات وهنا صحون وجدوره وما جدوره، تسد الباب توصل كل شيء. وهم هم الوكلاء مال ميديا دزونا هاي الغسالة مال الهدوم ميديا، اعتقد هاي وزنها 10 كيلو، بيها كل الملاعيب. عاشت ايدكم. بالاستوديو هم ثلاجة ميديا صغيرة، نحطها هنا وهنا حتى شنو؟ تكون استوديو مستقل عن البيت واقدر اخلي بيه كل السوالف اللي انا اريدها. شد بالي هاي تقعد هناك، بس لازم اشيل اللاكر الرف الجوا، فبين ما اشيل هذا الرف الجوا راح اخليها جوا. هذا تقعد فيتي هنا جوا، شلون عبالك مصممة الها، بس نشيل هذه لازم. nice. اول شي نسويه نشيل هاي اول شي. بسم الله. طبعا ذيك التحويله قبل سنتين ما ادري 3، هم من الحافظ دزونا كوما شغلات، وهالتحويله هاي هم دزونا. اكرمكم الله وعاشت ايدكم. و يا اخي marketing خطير. هسه شكو شغله استعملها تطلع بالفيديو. اليوم الغداء من دولمة by شيف شاهين، وأخذنا أربع أنواع: لحم classic beef، دجاج classic chicken، هذه اسمها loaded beef، بيها هواي شغلات، شايفين اللبن.